هلا والله حبايبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم جايب لكم معلومة دقيقة. اليوم راح اعلمكم اول خطوات الفرمتة، هي تحويل الويندوز بصيغة الايزو الى ال USB flash. خليكم وياي. بعد ما ننزل الويندوز بصيغة الايزو من الموقع الرسمي، راح ننزل تطبيق Rufus هم من الموقع الرسمي. خليكم وياي. قبل ما نبدأ بأي شي لازم نفرمت ال USB مالتنا. هنا نروح على ال format ونعطي start. بعد ما فتحنا التطبيق تروحون على select، تختارون الويندوز وتبقى على صيغة ال GPT، ووراها تغيرون ال size حسب ال USB مالتكم، وبعدين تطو start، وراها تطون okay، وراها okay. راح يبلش يحول صيغة الايزو الى USB flash. ان شاء الله استمتعتوا وياي بالفيديو. ان شاء الله اشوفكم بفيديو ثاني شلون فرمت الويندوز. مع السلامة.